السلام عليكم. الناس اللي قالوا لي راه كيتفسخ لينا الطاكوس XL، كيفاش نطويوه باش ما يتفسخش؟ شوف ها فين كاين السر. بين الورقة والورقة ديروا شي صوص. يعني هاد مول الطاكوس بغا sauce algérienne، درت له sauce algérienne لتحت في la base، والفوق عاد غندير sauce fromagère. بقاو معنا كيفاش نطويوه. هادشي التوازن هنا، فهمت؟ Hop là، عادي كيما الطاكوس العادي، كتقلب لهنايا، هذه كتبقى، ها شوف، خصك تبقى محكومة ولا دير لها واحد اللعبة بحال هكا متبقاش خارجه لك كاع. شوف، ثاني حاجة كتدخل هنا مع الجوان بحال هكا مزيان، كتجيب هذه عندك هنا، كدور عاوتاني، كتحكم هنا هاد البلاصة هادي، كتشد عاوتاني هكا، كتزير، كدور، وها هو ال XL ديالنا واجد.